السلام الغزالات ديالي، كيف راكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم معكم في فيديو غادي نشارك معكم ان شاء الله اليوم الحلويات نتاعي ان شاء الله من عجينه واحده. غادي نشكل ان شاء الله تقريبا 4 تشكيلات. المهم غادي نبدا ان شاء الله على بركه الله. راه الفطور وجدات وماما دابا دايزه تنصوب نوجد معكم هاد التشكيلات هادو تاع الحلوه اللي بمقادير ساهلين بزاف البنات وكلشي يكونوا موجودين في الدار. انا البنات غادي نحتاج تقريبا غادي نحتاج 3 البيضات بحراره المطبخ، وهنايا غادي نحتاج كاس نتاع الزيت، وغادي نحتاج هنايا كاس نتاع سنيده، وغادي نحتاج تقريبا كاس ونص نتاع العنبه نتاع النشا، وغنحتاج فانيلا وخماره واحده البنات. عاد ديك الساعه تنوريكم ان شاء الله الطريقه نتاع الزين تاع التشكيلات هادو، والطبع اللي بغيتو داكشي تيبقى اختياري لكم، خصوصا في طريقه الزين وفي الطبع نتاع هاد الحلوه هادي. دوك الطوابع اللي تستعملوا تيبقاو اختياري لكم. وهنايا دقيق فورص مغربل البنات على تقريبا تيجمع لكم الخليط، يعني ما عرفتش شحال غندير من الكيسه نتاع الدقيق. المهم تيجمع لكم الخليط نتاعكم. دابا غادي نبدا على بركه الله البنات. اول حاجه بسم الله، خرجت انا لحدا الثلاجه كنوجد الحلوه باش كوزينه وما كتوجد الفطور، وانا خرجت هنايا كنوجد الحلوه. شي حاجه ما صورتش حتى شي حاجه بغيت نشارك معكم ان شاء الله. حتى شي حاجه قلت لك حتى شي حاجه بغيت نشارك معكم ان شاء الله اليوم. هاد الحلوه هادي عجينه وحده تخرجوا منها الشكليات اللي بغيتو، يعني مقادير وحدين، يعني بلا ما تحتاجوا ديروا المقادير مختصر المقادير. المهم تبداو تقربوا هكا البيض بيديكم هو الاول مزيان البنات. عاد كتضيفوا كاس نتاع سنيده، تخلطوا المكونات مع بعضهم حتى ينسجموا البنات مزيان. يعني نبداو نستعملوا حتى الطراب العادي تاع هادي البنات تستعملوه. انا تنسحكم هكا في يديا باش هكا تنمزج كاع المكونات مع بعضهم مزيان. البنات كنكون كاع المكونات نتاعي مسجتهم مزيان بما فيهم. درت كما قلت لكم 3 البيضات، ودرت كاس نتاع سنيده وكاس نتاع الزيت، ومزجت هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان مزيان مزيان، يعني حتى ينسجموا لي مع بعضياتهم. حتى ديك الساعات ندوز نضيف الفانيا، كاس نتاع فانيا البنات، ولا بغيتو تضيفوا الطقبسه نتاع الملحه تبقى اختياريه لكم البنات.
وانا الغسالات نتاعي من بعد ما كملت كاع المكونات نتاعي ومزجتهم مزيان مع بعضياتهم كما لاحظتوا معايا. دابا غادي ندوز ان شاء الله باش نبدا نضيف الدقيق تدريجيا البنات حتى تجمع ليا الحلوه نتاعي. يعني العجينه نتاعي حتى تجمع يعني ما تكونش قاصحه بزاف وما تبقاش نفس الوقت جاريه وانتم معايا. الغسالات نتاعي كنكون جمعت العجينه نتاعي كما كتلاحظوا قسمت على 4 الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. ودابا غادي ندوز باش نسرحها بندلك عاد ديك الساعات نشوف معكم. عندي هنايا الطابع هادو بنجي على شكل دائري تقليب، وعندي الرشمه الاخرى نجي على شكل واجي على شكل نجيمه. هاجي مشات ليا على شكل اس تفكر ما بغاش تجي واجي على شكل الشجره البنات. المهم انا غادي نختار شنو غادي ندير على حساب يعني الزين تاعي واجي على شكل هيله البنات. المهم انا غادي نشوف اش غادي نختار في هاد التشكيله تاع البنات.
هذا الشكل الثالث نتاع الصابلي هادو اللي علاش الصابلي البنات دابا هكا بحال الا درتو الميكا لتحت وبغيتو تجمعوا العجينه. هاد الطريقه هادي ساهله باش نجمع العجينه نتاعي، يعني ملي كنجمعها هادي البنات كنت لكم الصابلي الثالثه درت القليب ودرت فص الماكاكا كل وحده باش نكهدها. الاولى البنات ما درت فيها حتى شي نسمه، يعني حتى شي حاجه، خليتها بالمذاق نتاع اللي فيه الفاني. والثانيه البنات درت فيها قشور تاع الحامض وقشور تاع الليمون. والثالثه هرمشت كاكون مزيان البنات، يعني طحنت لي ميكس ما خليتوش نحبب، درتو بودره البنات درتو في هذا الثالثه، يعني درتو في الداخل نتاعها مزيان. والرابعه البنات ما غادي نكهب الكوك. وهادشي اللي كاين غادي نوريكم الطريقه كما قلت لكم، نوريكم الطريقه نتاع التزيين كل وحده فيهم وانتم معايا. الغزالات نتاعي كنكون كملت الحلوه، الشكيلات نتاعها هما الشكيلات اللي درت نتاع الحلوه كما شاركت معكم من بعد ما طفطرت البنات. المهم طيبتها هي الاول وخليت طريقه التزيين تاعها حتى من بعد الفطور، من بعد ما جمعت الماعن وغسلتهم وكملت البنات وشطبت البيت تاعي دزت باش نوريكم طريقه تاع التزيين البنات. انا المقادير اللي الكميه تاع المقادير اللي شاركت معكم خرجت لي الكميه قليله، الا بغيتو تخرجوا كميه كثيره يمكن لكم تضاعفوا المقادير نتاعكم، بحال 2 بيضات 4 البيضات 2 خمارات فانيا ولا 2 فانيات، يعني تضاعفوا المقادير نتاعكم. انا غير جربتها معكم بغيت نشاركها معكم هكا، وباقي ان شاء الله ندير شكيلات اخرين كما كتشوفوا. درت هنايا هادي بهذاك الطابع، هادي تاع الليمون، ودرت نتاع الكاكاو هي نتاع القليبه البنات، ودرت منجيمات. المهم كما شاركت معكم. وهذا الطابع الاخراني البنات ما شاركتوش معكم حتى الزرت، كان ديك الساعه قرب نقرب ودن. دابا غادي ندوز ان شاء الله الطريقه نتاع السينا البنات نتاع هاد الحليوات هادو. باقي ان شاء الله نشارك معكم الطريقه نتاع الرشبوند ونشارك معكم حلوه نتاع القافوق. المهم ان شاء الله باقي غادي نشارك معكم هكا. شاركت معكم هاد الحليوات هادو هما الاولين، درت كميه قليله جربتهم وشاركتهم معكم باش نتوما الا بغيتو تجربوا كميه قليله ولا بغيتو ديروا اي كميه بغيتو. هذا هو الشكيلات اللي كيخرجوا باي طابع بغيتو باي شكل بغيتو، وداك الشكل والتزيين تيبقى اختياري لكم. انا شاركت معكم غادي نشارك معكم كما قلت لكم الشكل هكا نجيمات قليبات، وغادي نشارك معكم ان شاء الله التزيين نتاع الحليوات هادو.
الشوكولاط نتاعي وجد بلا ما تاخذوا الشوكولاط المربع وتذوبوه. غنجي دابا في هذا السليفه هاجي وباش غادي نزين واحد الشكل من هاد الحلواجي اللي عندي. ما نحتاج حتى الفيرميسيل البنات، يعني اي فيرميسيل عندكم يمكن لكم تستعملوه. كما قلت لكم انا البنات هنا الشوكولاط ذوبت كاكاو البنات. جات ليا كاع ذوبت 3 ساشي من هادو مع كاس ونص نتاع الحليب تاع العنبه البنات، 3 نتاع الساشي نتاع كاس العنبه. وني جربت اول وحده درت غادي ندير نصها شوكولاط ونص عاشور، غادي نزينها بالفيرميسيل البنات. غادي نكمل هاد الشكل هكاك. غادي نبقى هنا البنات نسيت ما قلت لكم نضيفوا السكر حيت انا ملي دقتو دابا جاني مر، يعني جاني ما فيهش، جاني مسوس. على حساب نتوما شحال بغيتو تضيفوا نتاع السكر ضيفوه من الاول حسنا يكون حسنا البنات. والثانيه البنات غادي ان شاء الله نوريكم باش نزينها وحتى الثالثه حتى هي. تقريبا غادي يكونوا عندي واقيلا غادي ندير 2 شكيلات نتاع الشوكولاط، يعني كما قلت لكم الزينه البنات كيبقى اختياري ليكم. انايا ندوز الثانيه. هما الشكلات البنات اللي جاوني. جاني هذا الشكل الاول وهذا نتاع الطابع الشكل الثاني، وهذا على شكل فيه بحال سنينات هنا من الجناب البنات كيبان لكم واقيلا. هذا الشكل الثالث والشكل الرابع هو الاولاني درتو. وهاد النجيمه هادي يقدر النجيمه نديرها بالشوكولاته البنات وبكاوكاو وهادي نديرها بالشوكولاته الفيرميسيل، وهادي نديرها بمربى المشمش. غادي نستعمل هذا البنات، خديت هذا تاع المشمش غادي نديرو في هادي والكوك. وهاد الثالثه البنات غادي نديرها بالسكر كلاصي. هادو هما 3 تشكيلات اللي عندي. كما هادو هما 3 تشكيلات اللي غادي نشارك معكم البنات. المهم غادي نكمل الشكل الاول اللي عندي بهذه الطريقه هادي انا معكم، وندوز ان شاء الله نكمل هذا الشكل الاول عاد الشكل الثاني والشكل الثالث نوريكم الطريقه نتاع التزيين كيف غنديرهم. وكما قلت لكم الطريقه تاع التزيين تتبقى اختياريه لكم كما بغيتو تزينوا حتى من ناحيه الشكل. المهم انا عطيت لكم المقادير انا كما قلت لكم ما ضاعفتش الحجم نتاع المقادير، يعني درت 2 بيضات خماره. اللي بغيتو تضافوا بالحجم بغيتو تخرجوا كميه كثيره البنات راه هاد الحلوه تجي بالنشا جات هشيشه وجات رطبه، يعني هذا هو دواز الاثر البنات جات هشيشه يعني ما تشبعوش منها. وتنتمنىكم تجربوها وبقوا معايا.
كملت الشكل الاول نتاعي كما لاحظتوا. راه واخا درت المقادير قليله راه خرجت لي واحد الكميه اللي الحمد لله شويه هي هذيك، يعني ما كثيراش وما قليلاش بين وبين، يعني بالنسبه لكل شكل خرجت لي كميه هذيك. راه يعني المقادير راهما هادوك، الا بغيتو بحال ما هاد الكميه هكا في كل شكل راه مزيانه. الا بغيتو ديروها كثيره ديك الساعه تيبقى لكم اختلاف فاش تضاعفوا المقادير نتاعكم البنات. هذا هو الشكل نتاعها. المهم انا في الاخر نستفهم غادي درتهم هنا في طبيصه زينتهم باش نقادوهم في البواطه ان شاء الله ونوريكم كلشي بالتدقيق البنات. اي حاجه درتها غادي نوريها لكم. تنتمنىكم يا ربي تدعموني بلي لايك، واللي بغى يتبع القناه تاعي يضغط على ابوني وزر الجرس باش يوصلوا كاع اليوميات نتاعي ان شاء الله، باش هكا ان شاء الله نزل قدام وان شاء الله ونحط كل فيديو ان شاء الله كل نهار. وطبيعه الحال ان شاء الله طبيعي ان شاء الله وطبيعه الحال نهار كيكون عندي وقت كنصور كل نهار ورزقه كما قلت لكم. المهم بغيت نشارك معكم اليوم كما قلت لكم هذا الحلوه. هذا هو الشكل الاول نتاع الحلوه نتاعي. الشكل الثاني الشكل الثاني البنات ها هو النجيمه درت فيها حتى الشوكولاط كما قلت لكم. غادي ندير تقريبا جوج تشكيلات فيهم الشوكولاط غير هما مختلفين. هذيك بالفيرميسي وهذه البنات غادي ندير ليها كاوكاو اللي درت في العجينه البنات. راه قلت لكم طحنوه مزيان، طحنوه يعني مزيان يكون بودره ما يكونش باقي محبب البنات. وهذا اللي درت هنا راه باقي ها هو حنوري لكم. شتو باقي محبب شويه باقي حبيبات فيه. هذاك راه يعني معك طحنتو مزيان ندير بحال ما هكا. يعني هاد الحلويات ساهله الا بغيتو تجربوها دغيا وبمقادير ساهله بزاف. المهم هنكمل عاوتاني معكم ان شاء الله الشكل الثاني. كملت الشكل نتاع النجيمات ها هو كيجي زوين البنات. كتقطع عليا كاميرا. ودابا دزت باش نفند الحلوه الثالثه الشكل الثالث. درت البنات سكر كلاصي يعني هذا ديال البنات فيها الكوك. عاد تفكرت فيها الكوك البنات وفندها دابا تنفندها كما قلت لكم سكر كلاصي حتى تجي زوينه. يعني كما قلت لكم نتوما طريقه الزين تاعكم تتبقى اختياريه. درتها البنات بالرشمه بداك الرشمه اللي وريت لكم.
هو شكل البنات نتاع السكر كلاصي اللي فين ندير السكر كلاصي كيجي بهذا الشكل هكا بدرش ما يجي. انا هنا ما بغيتوش ديروا سكر كلاصي ولا الا بغيتو ديروا كاوكاو هنايا في الوسط، يعني بلا رش ما يمكن لكم ديروها بصبع صغيره البنات. حتى تجي زوينه البنات. دابا ندوز ان شاء الله باش نوجد الشكل الاخير اللي بقى عندي بالنكهه الليمون والحامض البنات. كما قلت لكم غادي نلاصق وحده مع وحده. هنايا هو الكوفيتير تاعي تاع المشماش البنات. بسم الله. هذا خرج ليا فيه كميه قليله البنات. كملت الشكل نتاع الحلويات نتاعي اللي 4 شكيلات خرجتهم غير من الجهه وحده البنات كما شاهدتوا معايا. المهم نتمنى ربي يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا بجيم ولا كومنتير، واللي بغى يتبع القناه نتاعي ضغط على زر ابوني وزر الجرس باش يوصلوا كاع اليوميات نتاعي. وكنحماق عليكم كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم نتاعكم. وانايا كنكون كملت الشكيلات نتاعي كما شاهدتوا. هذا هو الشكل النهائي نتاع الحلواجي اللي فين في الكوكا البنات، غير من الجناب لصقتهم مع بعضياتهم بمربى المشمش البنات ودرتو من الجناب كما لاحظتوا معايا وفندتو في الكوك. يعني كيبقى اختياري، يمكن لكم ديروا كاوكاو وديروا اي حاجه. وتيكون هذا هو الشكل. تنكون هنايا قربت الاخر نتاع الفيديو نتاعي. كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم. وهنايا كما قلت لكم غادي راه فيها قشور تاع الليمون والحامض، وهاجي فيها الكوكا البنات، وهاجي غير بالنكهه نتاع الفاني اللي عجنت العجينه الاولى، وهاجي حتى هي بالكاوكاو
صافي هادو هما الشكيلات نتاعي، وهادي قشوره الليمون والحامض. نكون هنا كملت الفيديو، داو لكم بسلامه، وما تنساوش ديروا جيم وكومونتير، ولا بغيتو تفعلوا القناه تاعي دخلوا على زر الجرس. كنقول لكم بسلامه.